مرحبا بكم حبايبي بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم تكونون بخير. وأول ما نبدي بيها الصلاة على محمد وآل محمد، وحابة أشكر متابعيني الجدد والقديمين أكيد، وحابة أشكركم من كل قلبي على اشتراكاتكم الجميلة وتعليقاتكم الجميلة ودعائكم للبنية، وكلش ما قصرتوا. فدوة أروح لكم ومشكورين وبيضتوا وجهي، وإن شاء الله تكونون دائما بظهري وأتباهى بيكم. فدوة أروح لكم أني. وهنا نبدي بروتيننا، ومثل ما شفتوا أكيد اليوم أربعاء فلازم سمج قلي. والحمد لله بعد ما خلصنا جيت أغسل الأماعين. وطبعا أنا هذه الأماعين طبقتها أماعين ريوق وأماعين غدا، لأن الصبح كلش ما لحقت أغسل أماعين، فقلت ما عليهن شي خليها أطبقهن فد مرة سوا. وهنا يا حبايبي مثل ما شفتوني أني بعد ما خلصت أغسل الماعين، وهذا اللانش بوكس مالاتهم همي أغسلهن، ومطاراتهم أول ما يجون من المدرسة. طبعا هنا هم إجوا الحمد لله والشكر من المدرسة، وبعد تعرفون الهوسة مالتهم، على ما أكفكف وراهم وأشيل ملابسهم، وأشوف أن إذا وسخت كرمون أخليها بالحمام حتى أغسلها، وإذا نظيفة أعلقها ما بيها شي، وأسبحهم لين تعرفون الجو كلش حار فيجون خطية كلش محترين. وهنا يا حبايبي بعدنا مستمرين بغسل الماعين، وتعرفون انتم الماعين ما شاء الله تتكاثر. يلا الحمد لله، هو شغل البيت كله ما يخلص، يعني مو بس الماعين. والله ايش قد ما ننظف وايش قد ما نرتب ما يبين هالبيوت هاي ابد. وسبحان الله يعني ايش قد انظف وارتب ما يجينا احد. خلي يوم البيت مكركب وهوسه، شوف الخطار اللي يجونا يا سبحان الله. والله منو صاير وياه هيج؟ بيوم اللي انظف ما حد يجي، بيوم اللي البيت هوسة تعال شوف الخطار، يا واحد طاب يا واحد طالع. يلا الحمد لله. والله عاد صاحبة جهال يعني، اللي يريد يدخل ويعيب ويحكي يعني شو اسوي؟ انا عندي اطفال، وهي هاي مساحتهم اللي يعني بيتهم يرتاحون بيه، يلعبون يطلعون العابهم يوسخون شو يردون يسوون يسوون لين بيتهم. وهنا يا حبايبي مثل ما تعرفون انتم عندنا أزمة مال بنزين، وهنا طلعنا عندنا مشوار نروح لزيارة مريض. وهنا يا حبايبي الحمد لله الله سهلاها وعبينا بنزين. وهنا أكيد لازم خو ما ندخل على بيت المريض وإيدنا فارقة، لازم ناخذ له فواكه. والله إن شاء الله يشافي ويشافي كل مريض بحق محمد والي محمد، إن شاء الله يا ربي. وهنا يا حبايبي جيت أشارككم بهاي الطماطة بتشوفوا لي إياها، يعني استغفر الله يا الله. فوق ما هي صغيرة وفوق ما هي نصها تلفانة، يا بنات الطماطة ما أعرف إيش بيها، تصدقون ما جاي تتوفر يعني بالقوة بالقوة. شوفوا لي اياها بس باعوا لي هنا. أنا اجيت اراويكم اياها وشوفوا لي حجم الطماطية، ويعني ونصها تلفانة وطلعتها هيك خليتها على صفحة. وهنا يا حبايبي الحمد لله بعد ما خلصت وغسلت الطماطة أكيد مثل ما شفتوا. هنا أجيت أقلي أسوي لهم عشاء. وهنا قليت باذنجان قلي، وسويت طبعا أنا مسوية قبل لا نطلع سويت باذنجان شوي، بس تعرفون بعد تعرفون أنتم لازم واحد بالعائلة يطلع ما يريد. وهنا يا حبايبي جيت أسوي طماطة، وأكيد هذه الطماطة بهاي التاوى الفافون تختلف، يعني حتى طعمها يختلف. من مجربة يا بنات الطماطة بالفافون يعني تختلف طعمها يختلف. وهنا الحمد لله والشكر بعد مستمرة بقلي الباذنجان. والله يا بنات الصراحة الباذنجان حلو وقته، يعني حلو واحد ياكله بالعشاء كلش حلو. وأكيد هذا الباذنجان باذنجان عراقي كلش حلو، يعني طعمه يخبل وما بيه مرورة أبد. هيك عبالك قلوبات على قولت أبو المخضر يقول هذه قلوبات مو باذنجان نقول لنا. اي والله الحمد لله الله يديمها ان شاء الله علينا، بس ما اعرف شنو سالفة الطماطة. والله يوميا طالعين لنا سالفة، يوم بنزين يوم غاز يوم هسه هي طماطة شنو ما تتحصل يا بنات كلش.
وهنا يا حبايبي صبيت عشانة هذي البارحة طبعا، صبيت عشانة والحمد لله والشكر. وبعد ما خلصت أكيد تعرفون أنتم لازم ألملم وأكفكف، حتى شنو أنا هنا يعني من أخلص المطبخ وأكفه وأنظف اللماعين وأنظف عفوا أغسل اللماعين، أنظف المطبخ، بعد أطلع منه ما أدخل منه ثاني يوم الصبح. أدخل أشوف إن شنو مثل قدانة، أحضر لانش بوكس للأولاد طبعا، وأشوف إن شنو قدانة، إنه أبدي شوي شوي ألملم أكفكف. بعد شايفين الروتينات مالاتنا، ومو بس أنا يعني الكل، والله كل أمهاتنا هيجي تعبن، والله ينطينا إن شاء الله الصحة والعافية، اللهم آمين. إي والله. وأهم شي يا حبايبي راحة البال إن شاء الله، الله ينطيها راحة البال إلي وإلكم، اللهم آمين إن شاء الله، ويبعد عنا كل شر. وهنا مثل ما تشوفون يا حبايبي بديت ألم من هذه الماعين حتى أغسلهن، وأكيد هذا ألملمان بهالشكل زبالة كرمون. وهنا يا حبايبي شفت الطباخ الحمد لله ما محتاجة يعني، لأن ما من خلصت غدا جلفتها، فهنا ما محتاجة هيجي مسحة على السريع على قولتهم. ويا حبايبي هذا الطباخ كلش يعني فعلا هسه وقته، كل زين وعملي، لا حد يخوفكم من عنده، الحمد لله والشكر. أنا صاير لي تقريبا 3 سنة عندي، الحمد لله والشكر. طبعا هو ما يكد يعطل بساعة، يعني أقل السنة يعطل، وهذا تقريبا أنا عندي ثالث واحد. اي ثالث واحد. يا بنات لا تخافون من عنده، يقولون ينتل وما اعرف شنو، طبعا اكيد اذا هو على الكهرباء وانتو تغسلينه غسل اكيد ينتل. واذا انت مثل هو حار يعني مشغلته توا، وهو تجيبين الجدر من الطباخ وعفوا من الثلاجة وقبل تخلينه عليه، فطبعا يطق. اكو بنات هواي قالوا دير بالك ينتل او يطيق، اسم الله دخيلك ربي. لا والله يا بنات الحمد لله والشكر انا مداريته، وعلى قد اي سلعة شمال دارينها هي هم تداريت، والله صدقوني يا بنات. يعني الحمد لله انا بالنسبة الي اذا حار ابد ما اخلي عليه شي بارد حتى لا تطق الجامة مالتي. واذا على الواير مالته على الكهرباء هم ارفعها من الكهرباء واجي يعني هيك بس بالجلاف افركه مثل ما جاي تشوفوني انتم بالروتينات مالاتي، واجيبن خاوله وامسحها مسح، يعني ما اخليه جوا الماي، اكو بيهن لا يخلينا جوا الماي اكيد. ورأسة يعني بس يخلصن قبل يخلينا على الكهرباء اكيد ينتل، هي سلعة كهربائية لعد شلون. إيه يا بنات الحمد لله، يعني الحمد لله هو أكيد الله الحافظ إن شاء الله، والله يحفظنا ويستر علينا، اللهم آمين. وهنا يا حبايبي الحمد لله وبعدنا مستمرين بغسل الماعين، ومثل ما قلت لكم الماعين شقد ما تغسلين أبد ما يبين بيها، يعني تتكاثر. وهالأيام يا حبايبي أنا مدلعتكم على الآخر بغسل الماعين، لأن ما أعرف بيكم تحبون غسل الماعين، فلهذا السبب كاتبي لي هواي شو انتي ما تغسلين ماعين. لا يا حبايبي والله أكثر وحدة يمكن أنا أغسل الماعين. وهنا دللتكم، وهالأيام كلها أنزل روتين، يعني كل ما أنزل روتين به جلف وغسل الماعين. وتدللوا علي يا حبايبي إن شاء الله ألبي طلباتكم كلكم واحد واحد، شنو شي طالبينه من عندي ألبيه لكم إن شاء الله، إن شاء الله على الأيام الجاية بحيل الله. هنا يا حبايبي اكتشفت أنا شي، تدرون متابعيني طالعين يشبهوني، والله العظيم شنو أحبن وشنو أسوي متابعيني هم يحبون ويسوون مثلي. هذا اللي تحب عطورات، هذا اللي تحب النظافة والترتيب، يعني الحمد لله. فأكيد حابة أقول لهم أكيد إحنا مو خوات، شلون ما نشابه، نشابه بالأطباع، نشابه بكل شي بكل شي. اي والله يا حبايبي سبحان الله، يعني صحيح على الطيور على أشكالها تقع، الحمد لله والشكر إن شاء الله. الله يديمها علينا إن شاء الله هذه المحبة، وأكيد أني أخدكم، وإن شاء الله أجاوبكم على كل شيء، على كل تعليق تدزونه إلي.
حبايبي فدوى أروح لكم واللي هنا ويخلص روتيننا وأخليكم بهالنظافة والترتيب ومع السلامة ولا تنسوني باللايك والاشتراك.